جميلة الصراحه. شوف، هذه هي البلدية الاخوان ديالنا. اليوم اليوم ديال السقي الاخوان. سير، ما صورنا شي البداية. او صاحبي، يعرفوا الناس احنا مختبرين. غنسقي الاخوان. هذا هو الموتور اللي غنسقوا به اليوم، القبط طلع ال tuyau. انا غنشارك معكم كيفاش كنسقيو. غنشارك معكم كيفاش كنسقيو. واش انت حيد؟ زيد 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 زيد. اش خلاه يهضر؟ او صاحبي، اختار من 1000 سنة عثمان. انا بحثت فيها باش تختار من 1000 سنه، ماشي وقت كتزرع، كيزرعوا على تما. وشحال هذه هو الموتور اللي غنسقوا الاخوان. هذا هو ال matériel اللي غادي نسقوا به الارض ان شاء الله البلديه. اليوم نشارك معكم ان شاء الله كيفاش غادي يتم العملية بالضبط، كيفاش كندخلوا الموتور، كيفاش كندخلوا البوطه باش. يلا دابا الاخوان ديالنا، هذا هو الموتور باش غادي نشارك معكم مقاطع البلدية كيفاش كتسقى. هذا هو الموتور. من بعد صبروا معنا ان شاء الله حتى يقدم انا نشارك معكم هذا المقطع باش غتشوفوا السقي من البداية حتى النهايه، كيفاش كتركب الموتور، كيفاش كتركب. هاي ديك اصاحبي، زيد زيد. شوفوا الاخوان، ها بوطه. دابا جبنا هاد الكومة بلاستيكيه، هاد ال tuyau بلاستيكي كبير غليظ، وهاد الموتور وهاد البوطه الغازية بها باش غادي نسقيو ان شاء الله من هذا البير الاخوان ديالنا بالضبط. هذا عندنا غادي نسقيو بهذا الموتور هذا وبهاد الكومة هذه. غادي نعبيو ال tuyau ان شاء الله من حتى لقينا عند البلديه. وتابعوا معنا المقطع من البداية حتى النهايه، وشكرا للجميع. ان شاء الله. ايوا صافي، ايوا انت دابا كتسخن مع الاخوان. دابا غادي نمشيو. عندك. نديرها طريقه هادية باش ما يجبرش الريح، باش يطلع المياه ان شاء الله بكل سهوله. نصيحة مفيده. عاون الدراري. Oui. عمر فهمت احمد ديك شنو هي العرقه؟ العرقه هذه عمرها وين هنا. يا عمر يا عمر عمر غندير واحد 8 تعلمت. دابا الاخوان غادي نعمروا هاد البلاستيكه بالمياه باش ملي نرجعوا المياه للموتور يخرج يرجع يتحلوا الماء لهذا ال tuyau هذا البلاستيك الكبير، باش ان شاء الله ملي نديمر الموتور مع الريح يطلع الضغط وداغيا يعطي الماء ال production، باش ان شاء الله نسقيو القنيه بالهندي البلدية القانونية. اول مرة غادي نسقيو هذه المطيره واخا ما فيهاش المياه، صراحة البلدية كتصبر الاخوان ديالنا الجفاف والصلابه. تحياتي لكم على اليوتيوب. الاخوان ديالنا دابا حنا ان شاء الله الاخوان قررنا باش نديرو المطار، غادي نديرو هذا الخربيه هذه في هذه العملية يتم الحصول على الغاز وتحرك الماكينة ديال الموتور الاخوان ان شاء الله. ما الصورة ولكن شيء ديال المبتدئين. حالة الاخوان بسم الله، حالة بسم الله، بسم الله الاخوان، حالة اليوم في العملية ان شاء الله غادي نديروها، غادي نديروها بسم الله الذي هذا هذا بسم الله بسم الله. ان شاء الله نديرو الغاز. المسافة اللي كاينه الاخوان ديالنا ديال المياه كيف الاخوان كنسولوا بطريقة كيسولوا تشينوس تايلانديين الاخوان ديالنا ديال تايلانديين الاخوان البير هو الابر ديو انطلاقنا من عند البلدية القانونية الاخوان ديالنا هي غير المستورده الاصلية تقريبا 1000 سنة هو. اليوم ان شاء الله منتخب المغرب مع البرازيل، انا نتوقع التوقعات ان شاء الله اما 0-0 ولا 1-1. صافي. ريحنا ريحنا. ها صافي الاخوان المجاهدين ديالنا، حنا كنتكلموا معكم الاخوان بالعربية وبالدبلجه المغربية الدارجة الفصحى. دابا الاخوان رشنا الملح هاد اليومين وشوية ديال التسميد. دابا ان شاء الله خصنا ضروري نطلعوا المياه، خصنا ضروري الاخوان ديالنا نطلعوا المياه من هذا الموتور او من الموتور وبالبير، كنسقوا بالموتور ديال التايلانديين، ولكن باللي خصنا نزيدوا له شوية. كنعملو tuyau هنا، كنخويوها هنا في هاد البلاصة بالضبط، هنا بالضبط الاخوان على هكذا كنطلعو المياه بحال هكا. الاخوان ديالنا كيخدموا معنا وكنسقوا هاد البير، الصراحة كتمردوا يعني الاخوان ديالنا هكذا كما كتشوفوا معنا بحال هكا. الاخوان شفتوا، تابعوا معايا صح. ها شنو هاد الكاميرا؟ ما خرجش الكاميرا عندنا والله ما تشبر. انا عارف هذيك الكاميرا هيدا يكون عندنا واحد اخر، واحد قالب تما، اما قوم هيدا ما تشبرش. واش حبيب العقل هو هذاك وصافي ولا حشين باطيل المتعدي يعمل شي تقريبا صافي. هي الموتور السقي ديالو زين فيها صح، عرفتي شي الى تنفستك على القومه عاود من الاول. لا يوجد اي مطيره بالضبط بحال هنا. البلدية الواحد اللي عامل البلدية هذو اللي خاصنا نتخلصوا منه الاخوان، بلا ما يزيد يلقح كيف اخرى، خاصنا نخرجوه بحال هكا بشوية عليه. هذا هو الذكر الاخوان اللي كيحتوي على اللقاح. شفتوا معنا هذه هي البلدية الاخوان. شوفوا الشطبه البلدية كيفاش عامله. هذه هي الشطبه البلدية الاخوان ديالنا، شفتوا كيفاش دايرة، كتكبرتي بزاف. شوفوا اخوان في واحد البعبوش ولكن جميلة الصراحة. شوف هذه هي البلدية الاخوان ديالنا، هذه هي الشعيرة تاع عندنا بحال هكا كيلقموها. شتي ديك الشعيرات بحال هاكم، شتي البارح ديك الشعيرات عنده بحال هذا. خلي شي واحد تما، واحد غنخلي عندي من الغبرة ديالو، الغبرة ديالو باش نلقح بها باش نحتفظوا على الزريعه. لازم نحتفظ على الزريعه بالغبره الذكار. شفتوا الاخوان هذه هي البلدية الاخوان ديالنا. شوفوا معنا تبارك الله السقيه الاخيرة، شفتوا تبارك الله هذه هي بلديه الاخوان، بلديه مغربية 100%، ولا ريحه فيها الاخوان ديالنا. ان شاء الله بدات كتعقد هذه، بدات كتشبر معنا، بدات كدير في الازهار ديال هذو مربيه عليها الاخوان كما كتشوفوا. ها الاخوان ديالنا كتشوفوا معنا تبارك الله بحال هكا كيكون هكا هكذا الاخوان ديالنا بحال هكا بحال هكا بالضبط. شفتوا الاخوان، شوف تبارك الله شحال ديال المياه، الوفرة ديال المياه كتحصلوا عليها. ما نعطيكم واحد المعلومة الاخوان ديالنا، هذه ان شاء الله اول سقيه واخر سقيه الاخوان. هذه هي السقيه الاولى في هذه الارض هذه الاخوان، اول مرة نسقيوها. كانت تصب عليها المطر من عند الله والسقات كاملة كتشوفوا معنا الاخوان. هذه كلها بلديه الاخوان ديالنا، وعطلع ان شاء الله بجوده عالية. هذه كلها بلديه، كلها الاراضي بلديه الاخوان وهالماء. وشكرا للجميع. من بعد نشارك معكم جميع المقاطع ان شاء الله، وتحية اخوان. وتبارك الله ما مسقياش مرة، ما فيهاش الرأي ديال المياه مرة اخوان. شوفوا التربة تبارك الله كيف عامله، واخا ناقصه شوية ديال التسميد، ولكن هذه البلدية الاخوان كتحمل الجفاف وكتحمل التربة الفقيرة وكتحمل التربة الغنية. يعني هذه تقريبا السقي اللي كنسقيو القديم هنا كنسقيو هكا صراحة. لقينا الاجداد او لقينا الاباءات والاحباب والاخاله هو اللي كيسقيو بهذه الطريقة هذه، يعني الطريقة اللي سهلة بحال هكا. الارض التربة كتباع المياه مزيان. شوفوا معنا الاخوان، مازال صغيرة. وهذه هي البلدية الاخوان ديالنا، الصراحة ما كديش المياه بزاف والسقي بزاف كما كتشوفوا معنا الاخوان. الطريقة هكذا بحال هكا. هذا الذكر اخوان، لا يجب ان يكون هنا الذكر. واحد المعلومة اختصاصيه في هذا المجال ديال القنب الهندي الزراعي، خصوصا الصراحة القنب الهندي البلدية الاخوان ديالنا اللي كنا كنستعملوها. قديم الزمان اللي كانت في هذه البلاد ديالنا. اللي بحث على المعلومة جبرت انهم الفينيقيين هما اللي جابوا هذه البذور هذه للمغرب في العهد ديال البيزنطيين والعهد ديال البربريين، كانوا كيجيبون هنايا هاد البذور هذه الاخوان. صراحة بذور ذو جوده عالية الاخوان. علاش جوده عالية؟ انما هي كتصلح الاخوان، كتصبر في التربة الجافه والتربه غنية، تربه فقيرة. شوفوا معنا الاخوان واحد اللحظة، شوفوا واحد الشطوه ديال البلدية كي دايرة. هذه بلديه بدون سقي المياه نهائيا. شفتوا هذه بلديه الاخوان بدون سقي ديال المياه نهائيا. هذه مازال ما دخلت في الازهار ديال الاخوان. شوفوا معنا هذه بلديه، شفتوا هذه الاخوان الصراحة بلديه قوية الشطوه هذه. معنا كلشي بلديه الاخوان. شي عندي هنا في هذه الارض الاخوان كاملة بلديه. وعلاش انا بلديه الاخوان كنحتفظ عليها؟ حيت باقي ما كاينش شي واحد زرع هنايا او تم زراعة البذور ديال القنب المستورده او البلدية او شي حاجة اخرى، يعني ما كاينش الذكور كتواجد في هذه المنطقة بالضبط، ما غير القنب الهندي ديالي هو اللي كاين دابا. باقي لي واحد تقريبا غنصبر واحد شهر، بزاف شهر غادي نحصد هاد البركة ان شاء الله اخوان. وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله النتيجة والبذور اللي غادي نحصل عليها. غادي تشوفوا النتيجة ديال البذور والنتيجة ديال النتيجة ديال الحشيش. وشكرا للجميع. محتاجه السقي ديال المياه، وبصراحة هذه تقريبا 4 ديال 3 ديال الساعات وانا مازال كنسقي هنايا، يعني عدي لي تقريبا واحد 7 ولا 8 ديال الساعات باقي نسقي هنايا النهار كامل تقريبا الاخوان. وشكرا للجميع، تحياتي لكم. تابعوا معنا هذه اللقطة دابا غادي نديرو ال tuyau ان شاء الله. باش غادي نديروه ليه بحال هكا الاخوان. شفتوا جبنا المياه الاخوان ديالنا من ديك ال tuyau لين هنا، شاركت مع بعضيكم جوج بيهم باش نوصلنا هنا المياه. مشاهدين هنا دابا جبنا المياه من هذه المنطقة هذه بالضبط الاخوان كما كتشوفوا معنا. حولنا واحد البلاستيكه كما شاهدتوا الفيديو اللي عملته دابا قبل. جبنا البلاستيكه هذه الاخوان بالضبط من هنايا، جبنا هذه البلاستيكه هذه الاخوان بالضبط، جبناها باش نديروا المياه في هذه المنطقة هذه بالضبط الاخوان هنايا، باش نسقيو هذه الارض هذه اقرب وقت، حيت كيدي لي الوقت ملي كنبقى نتابع المياه غير بالسابقه بحال هكذا وصافي. تحياتي لكم، ان شاء الله غنشارك معكم مقطع ملي غنسالي الفوسي اللي كنسقي بها والابار اللي كنسقي بها ليه كنجيب tuyau هنا حتى هنايا. وتحياتي لكم من هذه البلدية الاصلية القديمة اللي عندها اكثر من 1000 سنة. هكذا الاخوان هذا كيتم سقي هذه القطعة الارضية البلدية الاخوان. هذه اول مرة نسقيوها الاخوان، اول مرة واخر مرة. صافي الاخوان ديالنا، هذه السقيه الاخيرة وهذه السقيه الاولى. تابعوا معايا الاخوان ديالنا، تحياتي لكم اينما كنتم. طيران صغيرة ولكن من دابا واحد 4 ايام ولا 5 ايام حيت رسل التسميد غتغير ب 100% الاخوان ديالنا. المياه انقطعت ليا ما عرفتش شنو وقع، شوف خص نمشي كنجري ما عرفتش شنو وقع الاخوان بالضبط. ايوا الماء تقطع علينا، خصنا نمشي كنجريو الاخوان بالضبط. واو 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 واو. شوفوا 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 شنو وقع اخوان، شوفوا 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 شنو وقع اخوان، شوفوا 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 شنو وقع اخوان، شوفوا شوفوا شنو وقع. كارثة وقعت لنا اخوان هنا. هذا هو الساقي الاخوان ديال التماره اللي كنرجعوا، ولكن هانيه اخوان ديالنا. الله، سير سير سير، غنقص الموتور ضروري. الله، نهائيا اخي. المهم اخوان، شوفوا شنو وقع، شوفوا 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 شوفوا. شفتوا الاخوان ديالنا، لاحظوا معنا بالضبط شنو كنديروا. لاحظوا معنا بالضبط الاخوان التفاصيل. خصك تمشي كتجري وتجي كتجري على الله تربح الوقت. يلا زيد زيد زيد. والله ديما رانا الموتور. بسم الله بسم الله. ناقص شوية الكاز. بسم الله. voilà اخوان، ولكن المياه ما طلعتش، المياه ناقصه شوية اخوان، لا طلع في المياه. صافي خليوها هكا. دابا غنمشي نشوف واش طلع الماء ولا الاخوان ديالنا. نطير الاخوان ديالنا وسط الارض ديال الطابة. هنا كاينه الطابة الاخوان ديالنا بالضبط. الاخوان ديالنا هو هذا صغير غير منظم، هذا هو الذكر، يجب قلعه هكذا وسيبه في هذه المنطقة بحال هكا الاخوان. نشوف الماء واش طلع ولا لا. الحمد لله الاخوان طلع الماء بالضبط. شوفوا معنا ها هو وصالح للشرب. بسم الله. والاخوان ديالنا شوفوا تبارك الله. وشكرا للجميع، تحياتي لكم اينما كنتم. البر هو اللي كنسقي به، وانا شكرا للجميع. صراحة خدتنا شوية ديال الوقت الارض هذه الاخوان، هانيه ماشي مشكل. هذا اول سقيه واخر سقيه ان شاء الله. شوفوا معنا الاخوان ديالنا بالضبط هادشي اللي كاين. واخا كنلقاو شوية الصعوبة ديال التصوير، خصنا نصورو، خصنا نديروهم كاملين الاخوان. وشكرا للجميع. دابا المشاهدين ديالنا وصلنا لهاد البلاصة. الشاشيه كتمشي عاد تفزقنا الشاشيه عاد تفزقنا الاخوان. كتشوفوا معنا الاخوان دابا وصلنا لهاد المنطقة بالضبط، حولنا البلاستيكه ديال المياه لهاد المنطقة هادية باش غادي نسقوا هاد المنطقة هادية. شوفوا معنا الاخوان المطيره بدات كتخطر شوية، هادشي كما كانت في البداية. شوفوا معنا تبارك الله الشتا بدات كتكبر شوية، بدات كتزرق شوية. دابا باقي خصنا هاد البلاصة هادية بوحديتها. الحالة ديالنا الاخوان باش كنحصلوا على هذا المنتوج، حيت كاين بزاف ديال العمل والعمل الشاق. وكتشوفوا الحالة ديالنا الاخوان، تقريبا من 10 الصباح وانا هنايا، ودابا تقريبا هذه هي 6 ديال العشية وانا مازال هنا اخوان. كما كتشوفوا معنا دابا قريبا نسالي ان شاء الله. تحياتي لكم. كما كتشوفوا الاخوان ديالنا باقي لنا ديك المنطقة هذيك بالضبط، هذه هي المربع الاخوان بالضبط. صافي وغادي نساليو، غادي نجمع المسائل ديال الاخوان، نجمع ال tuyau هذا كامل حتى الليهن، نجمع الموتور، غنطلع نجيب البهيمة او البغلة ونجي. وشكرا لكم. دابا غادي نطفيو الموتور او غادي نسكتوا الموتور اللي كنا كنسقوا به الاخوان، باش غادي نجيو معاهم ان شاء الله وغادي نمشيو بحالنا. بسم الله. اين هي؟ off. شفتوا الاخوان، خصني نرخف له شوية الريح باش ما يبقاش. الكومة كنسموها الكومة، هاد الكومة، هاد الكومة ديال القلاع هادي غادي نخويوها الاخوان ديالنا من المياه باش غادي نجمعها ان شاء الله دابا. وتحياتي لكم اينما كنتم، ولا تنسوا الاشتراك. البير اللي كنا كنسقيو منه الاخوان هو هذا، صراحة بير مقاوم كيتحمل جوج ديال المواطر، ثلاثة ديال المواطر يقيلوا نهار كامل، كينقص منه مرة نهائيا الاخوان. دابا ان شاء الله غادي نجمعوا ال matériel ديالنا كلشي، وتهلاو في راسكم. خاصنا الاخوان بحال هكا عندي هنا هكذا الاخوان، شفتوا هكذا بالضبط، اخوان بحال هكا بالضبط هكذا. الله أكبر. الاخوان هكذا يتم جمع. جمع هذه، جمع هذا، جمع هذا، وغادي نجمع ديك السوداء الاخوان. الاسود هذا طويل، هو طويل. هكا الاخوان بحال هكا. عيينة والله العظيم العيينة التمارة. اخوان السلام عليكم وتهلاو في راسكم وما تنساوش الاشتراك الاخوان ديالنا، حتى انا نصور معكم الاخوان ديالنا هذا الروبورتاج هذا كامل من بداية هذا الارض ديالها، من الحرث ديالها حتى الحصاد ديالها وحتى النفط ديال الحشيش. هذه المطيره بلديه خالصة لا يوجد فيها ولا حبه واحدة من الحبوب المستورده، هذه بلديه مغربية اصلية 100%. تم الانتهاء منها من السقي اليوم تبارك الله. الارض بدات كتزين، كتشوفوا معنا بدات كتغير ال couleur ديالها، عملت لها التسميد والملح والسقي تبارك الله. اليوم سقيناها السقي واعر عطينا الاخوان ديالنا. دابا غادي نطلعوا نجيبوا البهايم باش نهوج هذا ال matériel ديالي الاخوان ديالنا، وتهلاو في راسكم والسلام عليكم والله يعاونكم. دابا نطلع في حالي تنديك الدوار ليه على رجلي، غادي نجيب البهيمة باش نهز ال matériel ديالي ونطلع في حالي باش غادي نهود نتفرج الكره المنتخب ان شاء الله. وتهلاو في راسكم وتحياتي لكم، ولا تنسوا الاشتراك. شوفوا الاخوان ديالنا صراحة واحد التماره في هذا القنب الهندي، صار تماره كبيرة بزاف. وشكرا لكم الاخوان.